بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتكلم حقيقة عن صنع معجون اسنان داخل المنزل، وهو ايضا مبيض جيد جدا للاسنان. طريقة عمله شنو هي؟ طبعا راح نتكلم اليوم عن معجون الاسنان الكريم. عندنا كريم وعندنا الجل. فالكريم ان شاء الله انه ناخذ ربع كوب من زيت جوز الهند، وربع كوب من الكربونات. هذه اكو اقراص بالصيدليه بيكربونات، هذه اقراص بالصيدليه تنباع. طبعا ناخذ من عندها ربع كوب ايضا، وثلث كوب من سكر المطحون. نطحن السكر ناعم جدا، وثلث كوب من عنده. نخلطهن طبعا سويا، مع نضيف عليهن 5 نقاط من زيت النعناع، عفوا من زيت النعناع، ونخلطه. طبعا هذا المعجون يحفظ بالثلاجة، نستعمله 3 مرات بالاسبوع. جيد جدا، راح تلاحظون النتيجة ان شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى لكم الصحة والعافية، ولا تنسوا متابعتنا وتفعيل الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.